سلام كم يتخونوا زخبركم تعذبتنا نهلو معلت حيزنا لكم زغربنا زيناتنا بخم نبلو سناي مكتال كون لكم يمنام كاب عبا انجليزاويت كلب مان يونايتد بلقاحنا بكالوت كلبات تسغاغيروم زركبو سلسته تصاوتي زمت عامتنا بزاغانتا تمليسوم كتصاوتو كم زيكونو تفليتوم مسممصا تسفو بلجما وحلاو لدا سنه لامنس ناب تركاويت كلب ترابزون سبورز تسغاغره كاميروناوي حلاو لدات اندري اونانا ناب زخلب تمليسو بوتا خركب كم زيكونو يحبر إذا انجليزاويت كلب سنه لامنس بزريو زلو بقعت حغوستي كم زلان ناونانا ناب اولترافورد كتملسو مدب كم زي بلاني نغرم كالك ابزاغانتا بلقحنا بكلب استون فيلا تسغاغيرو زركب انجليزاوت كاي جيدن سانشو اب كرامات 2026 وعلو زازيمو بنصا خبزا خلب كوص مخانو رغوص كوينلوم اب اكاديمي زخلب عبيو نابزل على بروفيشنال صوتا قعصو غري كصاو زبقع ماركوس راشفورد ون دحرتي اب زخلب كوينو كريو صنح اتاو وصا زغونه بقعت اب زحله فخراماتنا بارسلونا بلقح كم تسغاغر يفلت ابز اسبانيويت كلب دما نور بقعتو رخيبون اب 16 مزاغانتا خوينو زكايدم قطمات اب 14 شتوتات اغرو دحر محواسو بقوامي نابزاغانتا خصمبر كم زخري نغرلوم أصلتان روبن أموريم أبزاغانتا زلو بروجكت عود كون تخوينو نتوم نابس تحت درجة كورو واز خالو تصاوتي ببحده كابتا غانتا ملاي علامة غيرو يسرحلو كم زلو يحبرم بزيناتات مسرح مسغار تصاوت طراي سمو سماي سقله فابريزيو رومانو تشيلسي تسفو منسي تصاوتاي كم زفرمت حبيرم زاناي معراب لندن غانتا تسفوات منسيات تصاوتي كاب لاتيناوين كلبات بتوحد كفريتنا مصت تولداريت غانتا مهناصن مخسب زشيط تصاوتي ام كابيناتو كيرات كايدو زلا وفري بمقصال نود 16 عامت ايكوادوراوي تخلاخلي دينر اوردينيز كاب كلب انديبندنت ديل فالي كتفرمو كم سمامع تفليتوم دينر نابز انجليزاويت كلب اب عامته 2028 تنور حطري كصمبر اب سممع كم سبصحون فابريزيو رومانو وسيو حبيروم باسبانياو سلطان بيب غوارديولا زدنق بقعت كم زونن زنغرلو برازيلاو رودريغو كابريال مدريد ناب سيتي كسغاغر كم زخلي نغرم اب اسبانيويت كلب ريال مدريد كم زيرغ زنغرلو رودريغو كاب انجليزاوين كلبات ليفربول تشيلسي توتنهام تقداسنت رخيبو كان تهلوه اب تحت غوارديولا خوينو كسلط اندلاي مزلو غن نصاويت مان سيتي قدامنت كيب كم زخلي نغرلوم ملقا واغا رودريغو كساب 80 مليون باوند كبصح كم زخلي يحبرم ود 33 عامت برازيلاو نيمار ناب زعبيتو برازيلاويت كلب سانتوس مملاسو نتصاوتاين تاغانتان عوت مسرح كم زي كونه تغليصوم نيمار كاب سعوداويت كلب الاهلي ناب برازيلاويت كلب سانتوس اب زحله فخرامات زي تسغاغره خوينوم مزا برازيلاويت كلب كوينو اب زكايدوم صوتاتات تصبيت كملس ايكالن زلوم نيمار اب شد شغط مازاغانتا شتو خمس غباي كالن زي كاب صلالوت ميسي كهدم بمبال كاب تاب طرزي بقعت خلو استصمبر اسبانيويت كلب بارسلونا اب 2017 كاب زوت ندحر كاب عامت ناب عامت بقعتو نحسسه كمتصصن برازيلاوي نتاز بهاغا وانጫ بالون ديور ون كعوت لاي كالن نيمار وانጫ عالم 2026 كتصاوت كتور هرفان كوان تهلوم هلو بقعتو غنا سلطان هاغراويت غانتا برازيل انشلوتي كمست كم زي كالي نغرم برازيلاويت كلب سانتوس مسممصا نيمار مقير خفل زاغانتا زيرغؤنت كم استفترن مرأينا يزد ما بليك برازيل ابناي تملستي زوباته سريعه تركب زتفلالي محزنتاو قطمات امكيا تركب هاغراويت غانتا ارجنتينا ناب افريقاويت هاغر انغولا توعيزاب زكيارتو محزنتاو قطم كلته بارو تعويتام ابز ليونيل ميسي فالميد شتو امريكا افريقيا زمزغبلو قطم ارجنتينا مبل 43 دقيقه بلاوتارو مارتينيز مريحنت كتحس كلام كوب تصاوتاي ليونيل ميسي دما مبل 82 دقيقه ناي زقطم كالي شتو بممزغاب نصوتا خلته بادو كم زعصو غيروم هاغراويت غانتا انغولا مصاري قطمات وانጫ عالم مدب 4 ترتحيزا دحر مززاما زمص عامت اب زكير وانጫ عالم زي تساتف كوان تخونت بزي انصار ارجنتينا زرعتو صوتا غن ببوزحات تنتنت سبورت كتنادكي إليام هاغراويت غانتا ارجنتينا بزاب لعل انغولا زمزغبت تعوتا بيلام اب تخطتالي 15 ناي محزنت قطمات كتعوت بمخالات تاريخ كسرح كيلالام ود 38 عامت ليونيل ميسي بزاب لعل انغولا زمزغبا شتو تحجيزو ام ناي صوتا زمنو 895 شتوتات كمزغب كيلولوم ليونيل ميسي نتناستات 10 عامتات مودادرتو زغونه بورتغالاوي كريستيانو رونالدو كبصحو حلينو سرحلو زلو 1 شتوتات ممزغاب بزي حيزو زلو بقعت انتقصيلو كبصحو كصغم كم زيكل كنغر جميرلوم
بجيسون ويلكوكس زمرح كفل عدق تጻወت مانشستر يونايتد ኣብ ወርሒ ጥሪ ነዛ ጋንታ ክጓነፋን ዝኽእል ክፍተት ንምሽፋን ዝኽእልዋ ተጻወቲ ኣብ ዘናድየሉ ዘሎ እዋን ንብራዚላዊ ከፋፋሊ ክለብ ወልቭስ ጃኦ ጎሜዝ ዓይኑ ዲቕሉ ከም ዘሎ ተፈሊጡ እዚ ምስ እንግሊዛዊት ክለብ ወልቭስ ኮይኑ ኣዝያ ድኽምቲ ዓመት ዝሕልፍ ዘሎ ብራዚላዊ ብኹነታት ጋንታ ተስፋ ቆሪጹ ኣብ ወርሒ ጥሪ ብቐሊሉ ናብ ዩናይትድ ክሰጋገር ከም ዝኽእል ይንገር ወዲ 24 ዓመት ጎሜዝ ነዛ ኣብ ዝሓለፉ ግጥማት በፖርቱጋላዊ ሰልጣን ሩበን አሞሪም ተመሪሓ ተስፋርያ ትርከብ ማን ዩናይትድ ኣብ ወርሒ ጥሪ ምስ ዝጽንበራ ንመስመር ምክፍፋላ ዓብ ጻዕት ዝውስኽ ተጻዋታ እዩ ብራዚላዊ ካሴሜሮ ዋላ እኳ ጽቡቕ ቁመና ይሃሉ ብሰንኪ ዕድመ ምድፋእ ብቐጻሊ ንሙሉእ 9 ደቂቕ ተሰሊፉ ክጻወት ዘይክእል ብምዃኑ ኣብራይ ከም ዘድልዮ ንጹር እዩ ኡራጓያዊ ማኑኤል ጓርተ ተቀይሩ ብዛእተወሉ ግጥማት በብዝሒ ጌጋታት ይፍጽም ብምህላውን ዓባይ አካዳሚ ዛጋንታ ዝኾነ ኮቢ ማይኑ ድማ ኣብስልቲ ጾታ ሩበን አሞሪም ተሰኪዑ ክጻወት ብዘይምኽኣሉ ኣብ መስመር ምክፋል ዛጋንታ ብብቕዓት ክጻወት ዝኽእል ተጻዋታይ ወሰኽ ክትገብር ከም ዝተገደደት ይሕበር ምፍራም ጃኦ ጎሜዝ ድማ ነዚ ዝተጠቕሰ ሃጓፋ ዛጋንታ ብምልኣት ክሽፍን ከም ዝኽእል ይግመት እንግሊዛዊ ሓላው ልዳት ክለብ ማን ሲቲ ጄምስ ትራፎርድ ናብ ካልእ ክለብ ክሰጋገር ከም ዝኽእል ተሓቢሩ ትራፎርድ አካዳሚ ክለብ ማን ሲቲ ካብ ዘፍሬም ተጻወት እኳ እንተኾነ ኣብ ንኡስ ዕድሚ ኣብታ ጋንታ ቦታ ክረክብ ድሕሪ ምሽጋሩ ናብ ክለብ በርንሌይ ብቐዋሚ ተሸይጡ ድሒሩ ብዘርአዮ ዘደንቕ ብቕዓት ምስ ዘዕብየት ክለብ ማን ሲቲ ንኻልኣይ ግዜ ክጻወት ዕድል ረኺቡ መስርሕ ምስጋር ተጻወት ክራማት 2025 ቅድሚ ምዛሙ ግን ማን ሲቲ ንኢጣልያዊ ሓላው ልዳት ዶናሩማ ድሕሪ ምፍራማ ትራፎርድ ናብ ወንበር ተቐየርቲ ክሰሓብ ከሎም ዶናሩማ ድማ ምስ ቀዳሞት 11 ተጻወቲ ብቕጽበት ክስለፍ ጀሚሩ በተዘጋጠመ ክስተት ኣዝዩ ከም ዝተቆጥዐ ዝነገረሉ ትራፎርድ ድሮ ሓደ ዓመት ከይመልአ ወርሒ ጥሪ ካብ ክለብ ወፂኡ ናብ ካልእ ክለብ ክሰጋገር ከም ዝኽእል ይንገር ማን ሲቲ ግን ንምውፃእ ትራፎርድ ኢዳ ጣሚራ ከም ዘይትርዮን ቅያሩ ከይውሓሰት ክሰዶ ከም ዘይኮነት ግን ይሕበር ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ሎም ዝበልናዮም ዜናታት ነዚ ይመስሉ ኣብ ቀጻሊ ብተመሳሳሊ መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ጥዕናን ንኹልና